ب7.5 ملايين راح تكون نفسك وتشتري لك محل وبيت وسيارة، وشي يجيب شي. تريد تعرف شنو هذا السر؟ الحقني. اذا عندك 7.5 ملايين، فقط ب7.5 ملايين راح تكون نفسك. اذا انت شاطر وسبع وتريد تشتغل وتريد تنجح، بهاي ال7.5 ملايين ايش راح تسوي؟ راح تاخذ لك محل وبيت وسياره. الحقني لعلمك. هاي ال7.5 ملايين مثل ما وعدتكم، تعالوا بدي اشوفكم ايش راح نسوي بهاي ال7.5 ملايين، شلون راح تقدر تكون نفسك من خلال هاي ال7.5 ملايين، شلون راح تمتلك هذا المحل وتقدر من خلال المحل تشتري لك بيت وسيارة وتقدر تكون نفسك. راح ينفتح مشروع تجاري قوي بالموصل. هذا المشروع تقدر تستثمر به، تقدر تبيع وتقدر تأجر وتقدر تفتح لك سبوبة رزق. هذا المشروع وين وشنو امكانية المشروع؟ مشروع رقم واحد على مستوى الموصل. شلون رقم واحد؟ راح يكون به.